عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم في نصيحة من ذهب باش نمثلوا حياتنا بحاجة بسيطة على الآخر. باهي، باش نمثلوها في الحياة تمضي مثل قطار بلا توقف، مسيرته طويلة ومحطاته كثيرة ونحن الركاب هذا القطار. لكن منا محطات بداية، لكن لا أحد يعرف متى محطة النهاية. كثيرون هم من يتمنون العودة إلى محطة من حياتهم كانوا قد أضاعوا فيها لحظة من عمرهم، لكن ومع الأسف قطار الحياة هذا ليست له محطة للعودة، فهو يواصل تقدمه نحو محطات المستقبل بكل ما تحمله لنا من مفاجآت. البعض منا يجلس في مقعد يتأمل بصمة الحياة من نافذة وهي تمر أمام أعيننا بسرعة البرق، والبعض يحاول جاهدا أن يجعل لرحلته هدفا وغاية، والبعض ينتظر بشوق ولهفة محطة القادمة، والبعض يتساءلون عن مسار الحياة. ترى كم منا يعرف مسار حياته، وكم منا ستكون محطته القادمة محطة النهاية رحلته؟ أيها الأصدقاء، ربما لم نختار نحن محطة الأولى وموعد البداية، لكن يمكننا أن نوجه نحن هذا القطار إلى مسار صحيح، نحن مستقبل أفضل. ولتكن رحلتنا في الحياة من أجل تحقيق أحلامنا وأهدافنا قبل محطات النهاية. شكرا لكم.